الاخلاقيات خلها حلوة. سنويتك شبابنا فدوه، رجاء رجاء، شبابياتكم بالشارع زحمه. اقعد ببيتك العب بما تشاء، اقعد بدارك العب بما تشاء، اما بالشارع، الشارع له حرمه، ويشهد الله حرامات. يقول رحم الله امرئ جب الغيبة عن نفسه. كلكم وليداتي، انا اقدر اكطك واذبك بالحج، اقدر اكطك واغرمك، كل شيء اسوي لك، لكن ليش ما اكسبك اخوي؟ ليش ما اكسبك صديق وزميل وحبيب؟ حرامات حرامات حرامات، اشوفك صاحب كرامه، صاحب شيبه، صاحب لحيه، صاحب عمل، وانت مجاهد، وهذا الجهاد في سبيل الله. يقول الرسول الاكرم صلى الله عليه وسلم، شو يقول له؟ يقول له: اتينا من الجهاد الاصغر وعلينا بالجهاد الاكبر. ما هو الجهاد الاكبر؟ قال: جهاد النفس اولا، والخبزه توصلها لعيالك ثانيا. فاخواني، ابنائي، وليداتي، احترامكم للقميص الابيض، بنطلون الازرق، وهذه الرتبة مو ضعف منكم، لا، هاي اخلاق منكم. احترامكم للقانون احترام لانفسكم. المديريه، الوزير العام، القانون، المركز، من يحاسبك مو يكرهك، يشهد الله إلك. الله الله بالسياقه المحترمه، الله الله باحترام الذوق، الله الله حتى ملبوسك، حتى ملبوسك، حتى من توصل للسيطره، السلام عليكم استاذ، كلامك، تعبيرك، اسلوبك من تمشي بالشارع، اسلوب تعامل جميل. من يجيك رجل الشرطة احترمه، جله صار استاذ، ثم امر استاذ، انا طب عذر السماء. هاي وحده. اثنين، انسان بدون كرامة لو يدفن روحه احسن له. حط الثانوية بالجيب، حط الاجازة بالجيب، دراجة كان مسنعه ووقف عدل، واخو خيتي يمر بيك، ضابط، عميد، لواء، اي شيء، ممنوع. احنا نذرنا ارواحنا نخدمكم، احنا كنا بخدمتكم، يشهد الله لا ضعف ولا مزيد. احنا شو عندنا وياكم؟ يا حبيبي حتى واقيات، يا حبيبي ذب هورنك، يا حبيبي امشي على كيفك يا. وهاي الرسالة مو بس لك، كل سائقين المركبات. يا اخوان حطوا لكم جاك، يا اخوان حطوا لكم زراقات، يا اخوان حطوا لكم واقيات، يا اخوان لا تمشي بسرعه، يا اخوان لا تطب ال roadside، يا اخوان جدد ثانويتك، يا اخوان. من هذا المنطلق، انا غلطان ودي؟ فاترجاكم يا ابنائي، يا وليداتي، انا بعد يوم اطلع تقاعد، احتمال هذا المقطع حسب انتم تتصورون به، تحفظونه، تنشرونه، تقولوا رحم الله والديك يا ابو حسن، يا عمنا ابو حسن، مو يا عقيد جلال، يا عمنا ابو حسن. انا ابنكم، انا اخوكم، انا صديقكم، وانا تربات ابائكم الكبار، تربات اخوانكم الكبار. انا متاكد ابنائكم، العفو، ابائكم احتمال معلمين، احتمال مدرسين، احتمال اكو بيهم قاده، احتمال اكو بيهم ضباط ربونا وعلمونا، احتمال اكو بيهم ابائكم شيوخ معممين، اساتذة. احنا مو طلعنا كانما من فطر قاع، تعلمنا، مو لو لا؟ فرجاء رجاء رجاء، احترامكم للقانون ما هو الا ثقافة عالية وخلق عالي. بما انه احنا احباب الحسين، بما انه خدام الحسين، خلينا نثبت للحسين من نحن. نحن خدامك يا ابا عبد الله بالخلق العالي، وحفظك. بالادب، بالاحترام، بالاسلوب، بالشفافيه، بالهدوء، بالملبوس. زحمة واحد كفشتك كبرها، زحمة واحد حاف روح حف، لا زحمه، مو زعلوا علي، هذا رايكم، هذا حريتكم انتم، لكن خلينا نتعلم من الحسين شلون يلبس الحسين، شلون يتحدث الحسين، عيال الحسين، احباب الحسين، شنو اخلاق الحسين. وانا رايح مشي ورايح الطم ودق زنجيل وانا اخلاقي مو على المرام. اخوك، ابوك، عمك، نسيبك، شارعك، بيتك، احترمها، جلها، المحل، الرصيف، كله احترمها، الخضراء، الري، الكهرباء، العمود، الصورة، العلامة، كلها احترمها. الله يحفظكم بحق محمد وآل محمد، وأنا بخدمتكم. تحيات مديرية مرور محافظ ذي قار كلها لكم، ويقولوا لكم اللي عنده دراجة محجوزة وما مرقمه خلي يراجع مديرية مرور محافظة ذي قار والمتمثلة بعميدها ومنتسبيها وموظفيها. حياكم الله، وقلوبنا مفتوحة قبل بيوتنا. ألف هلا بكم. ترقيم مفتوح. وعظم الله أجركم جميعا إن شاء الله.